بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا رحمن يا رحيم. اي نعم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. الله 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 سبحانه وتعالى. بعد عيدها. سبحان. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. الله بعد أجيب أجيب سبحانه. أجيب. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. الله نعم. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحسنت. صدق الله ما شاء الله. العلي ما شاء الله. العظيم. الله.